السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا. طوالت عليكم الغيبه، شحال هادي ما حطيت شي فيديو. ايوا شي ظروف ولاش. المهم نتمنى دابا نستمروا نبداو نحط معكم فيديوهات. هاد الصباح بغيت نصايب بوشيار وقلت نشاركو معاكم. عندنا واحد جوج زلايف ديال الفورص، عندنا زلافه ديال الفينو، عندنا الخميره معلقه كبيرة والملحه وشوية ديال سنيده. ايوا البنات نعجنوهم ونرجع معاكم. هنا البنات من بعد ما عجناها نخليوها ترتاح واحد شوية، نغطيوها نخليوها ترتاح واحد شوية ونعاودو نرجعو كما كتشوفوا. صافي هنايا البنات غادي من بعد ما خمرات غادي نبوقوها كويرات هكا وغنخليوها ترتاح حتى هي واحد شوية ونعاودو نرجعو. البنات العجينة ديالو تكون شوية جارية. دابا غادي نبداو نقرصوه ونديروه المقله تسخن، غنبداو نقرصوه ونديروه في المقله. شفتوا كيتنفخ راه تيجي مفشفش غزال البنات. نتمنوا انكم تجربوه وتردوا عليا. صافي البنات هنايا انا نقلبو دابا، شوفوا كي كيجي محمر، ما نقولش لكم المذاق والتفشفيشه كي داير غزال يا البنات. نتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا. صافي البنات منين نطيبوه غادي ندهنوه بشوية الزبدة والعسل دايبين. انا كندير الزبدة في وسط منه وكندير العسل والزبده ندهنهم به نخويهم عليه. وصافي البنات نتمنى انه يعجبكم ان شاء الله. من اول مرة كتشوف القناة ديالي ما تنساونيش من ال like ديالكم البنات، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم.